السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم عبد الله عامر، والنهارده يوم الجمعه، كل جمعه وانتم كويسين ان شاء الله. ميعادنا في الكبسوله في الايلتس، واللي اول مره يتفرج معانا على الفيديو ده هيعرف ان احنا عاملين او نقول له احنا بنعمل هنا كورس ايلتس فور فري مع حد من احسن الناس ممكن تشوفهم بيدرسوا ايلتس اونلاين واوف لاين، يعني هند الخيال. هند من الناس الجميله جدا المحترمه قوي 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 قوي. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن حاجات مهمه جدا في الايلتس، وحاجه اول مره نتكلم عنها النهارده هي حاجه لها علاقه بالسبيكينج بارت. ده الفيديو رقم 7 في 6 فيديوهات قبل كده اتكلمنا فيهم اورينتيشن، حاجات عن الرايتنج كلها، وظبطنا الدنيا ما شاء الله في الرايتنج. وهند يعني عملت شغل رائع جدا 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 في الرايتنج، اللي هو البعبع بتاع الناس من ناحيه يعني مش هقول لكم حاجات كتير يعني. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن موضوع مهم، اللي هو موضوع السبيكينج بارت. السبيكينج بارت معانا من اهم الحاجات. ليه؟ علشان في ناس كتير جدا they take it for granted، بمعنى ان هم بيقولوا اعمل سبيكر اخش بس اتكلم كده كويس، ولا قبلها بيومين ابراكتس. الموضوع مش كده خالص، الموضوع مش اي حد يعني بس ابروف لهند. نتكلم اكثر عن موضوع السبيكينج. هند ان شاء الله هتدينا النهارده حبه تيبس مهمه جدا، رائعه جدا، مهمه جدا عن السبيكينج. قول يا هند، ازيك؟ عامله ايه؟ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله ازيك يا عبد الله؟ جمعه مباركه. How's everyone؟ يا اخبار الرياض؟ جمعه مباركه على الجميع. اخبار الدنيا حر؟ حر؟ لا خالص، النهارده الدنيا برد جدا. temperatures around 9. في نص كم. واو ما شاء الله تبارك. لا بس خلي بالك في hot waves around، يعني there's a hot wave all over the world I believe. باذن الله. الحمد لله which is really good. ان شاء الله. هند انا كنت بعرف الناس الاول على الكورس بتاعنا والحاجات دي كلها، قلت لهم النهارده عشان ناخد موضوع السبيكينج، فانا عاوزك بقى تاخدي المايك كمل يعني ايه بريف كده عن النهارده، وبعد كده تخشي كل جوه حاجه. يلا تمام. اذا تحب تكمل انا معاك لغايه ما تحب. شوف انا اوريدي I've done this I did this already، فانت خلاص. طيب النهارده ان شاء الله المفروض ان احنا هنتكلم في السبيكينج. حلو. وانا المره اللي فاتت يا عبد الله وصفته بحاجه، قلت البعبع بتاع الايلتس. الحقيقه ناس كتيره جدا بتترعب من امتحان السبيكينج لانه بيبقى فيس تو فيس. بالظبط. ولانه ما هواش بيبر ورك، يعني ما هواش بيبقى مش في ورقه. فللاسف الشديد ناس بيبقى عندهم الفير من الفيس تو فيس كونتاكت. واحنا بما اننا يعني ناس كتيره جدا بتتخوف من فكره انها تبقى evaluated in this situation وانه to make mistakes، واحنا عندنا رعب من فكره ان احنا نقول حاجه ونغلط فيها. بالظبط كده. ورقه يعني اتكلم، يعني وقت افكر، وقت اعمل حاجه معينه، لكن مع السبيكينج حد يسلم عليا ويتكلم معايا خصوصا في الايلتس دي حاجه يعني مش سهله خالص. which is the barrier. ده barrier، يعني ده يمكن البارير اللي دايما بيمنع ناس كتيره جدا من انها تتكلم او انها تطور اللانجوج بتاعتها. اسباب كتيره ومشاكل نفسيه كتيره قوي بنقابلها، بس يعني هي mainly واحد من اهم الباريرز دي انه انا خايفه اغلط، ولو غلطت الناس هتضحك عليا. بالظبط. وخاصه لو بتكلم مع حد بروفيشنال او اصلا انا ممكن ما اغلطش بس انا نيرفس، او انا كويس جدا أيوه. بس انا مش عارف، فالموضوع يعني very terrifying شويه. صح. It is terrifying to most of the people, especially Abdullah for those who are not practicing English. يعني للأسف في ناس ما عندهمش الفرصة إنهم يمارسوا اللغة الإنجليزية مع ناس كتير أو مع غيرهم، أو ما بيتكلموش في شغلهم إنجليش كتير، أو a housewife who's not practicing the English language أو who doesn't have the chance to do that. فبنلاقي إنه الموضوع فعلا challenging for them to overcome these barriers. أو حد يا هند كويس زي مثلا ويقول لك يا عم بقول لك ايه، انا اخش انا برنس انا هظبط الدنيا، ده بيقع وقعه بيتقطم بمعنى الكلمه. البرنس ما بينفعش برضه على فكره. ليه؟ هفكركم زي ما قلت المره اللي فاتت، امتحان الايلتس امتحان حتى لو داخل واخد الجنرال موديول، فانت برضه بتعمل امتحان اكاديمي، يعني كل حاجه ليها طريقه. ما ينفعش ان انت تاخد المواضيع على عواهنها كده ويبقى الموضوع بفطرتك. يعني لازم يكون في اوتلاين لكل حاجه نمشي عليها ونظبط كل حاجه عليها. خلاص؟ الموضوع مش تطبيق، الموضوع مش وقت بتكلم فيه وخلاص، بملى فراغات، بتكلم باي حاجه، بقول اي حاجه، بقول اي كلمتين وخلاص خالص. وهند النهارده هتدخل الموضوع ده ان شاء الله. وقبل ما نتكلم بقى وهند، يا ناس اعملوا شير، جزاكم الله خير عشان الناس كلها تستفاد. وجمعه مباركه، واللي معانا عاوز يبقى معانا يقول الله ام ان او هاي او اي حاجه. يلا اتفضلوا. اوكي. ناس كتير على فكره شايفاهم ما شاء الله متابعين، وناس كتير يا جماعه. يلا يا عمر شير. لموني جدا ان احنا ما بدأناش في ميعادنا النهارده. انا بعتذر معلش،
اعذروني على التاخير النهارده، بس الحقيقه كانت ظروف يعني معلش خارجه عن الاراده تماما، فسامحوني. هبدا النهارده معاكم يا جودي يا حبيبتي. she's a very good, one of the best followers. ما شاء الله تبارك الله. احمد شوقي وجودي everybody's there. come on يلا. yes. تعالوا النهارده نتكلم عن ال speaking parts و how many speaking sections do we have، والامتحان بيبقى شكله عامل ازاي. first of all يا عبد الله بص، هيبقى الموضوع سهل خالص. احنا بنبقى قاعدين 2 على مكتب، خلاص؟ يعني انا الانترفيور وانت الابليكانت، تمام؟ الانترفيور هيسالك 3 sections. The maximum number of this test is 15 minutes. Imagine 15 minutes. Which is, for some people, it's like a hell. 15 minutes, it's just like the whole life. It takes a lot of people to get used to speak for a long time. المهم إنه يبقى في عندنا 3 tasks. Task 1, task 2, and task 3. تمام؟ Task 1, which is the easiest task. Alright? The easiest task ليه؟ لأنه بيبقى everyday topics عادي، يعني مواضيع كلنا بنتكلم فيها كده زي الشوبينج والeducation what's your favorite subject and your leisure time, how do you spend your free time, with whom, who's your role model, أو your best subject at school, why do you remember كل حاجة وأي حاجة، بس عادة بتبقى يعني topics شوية بتبقى very common. We all know, we all have ideas about them. It's easy to generate ideas about them. وكمان الحاجة السهلة كمان what makes it really easy is that إنه ال questions بيكون في variety of questions. يعني it's kind of a ping pong question, and the interviewer asks you a question, then you answer. Sometimes they interrupt you in the middle of your answer. Not because you're doing bad, sorry, يعني because some people get really irritated and confused لما examiner يوقفهم. يعني خليني أقول لكم إنه it doesn't give any indication إنه you're doing bad or you're doing wrong. Not at all. It has nothing to do with how good you're doing or how well you're doing. خالص. هو الإكزامينر له وقت محدد ما بيخرجش عنه. فطبيعي إنك while you're answering then she can interrupt you and stop to ask the other question or the next question, which is really fine. خلاص؟ فهو بيبقى زي ما قلت ping pong questions كده، سؤال وبترد عليه بسؤال، بيبقى فيه prepared paper for the examiner. ممكن جدا she can generate other questions. بس في غلطة الناس بتوع كلها يعني بتوع كتير جدا. انت قالت بصراحة قالوا لي don't answer with short answers اللي هو ايه؟ what have you say؟ شاورما. مش عارف do you like food؟ yes I like food. اللي هو ايه؟ yes no. ما تحاولش تبين لي انت قرفان منه، اللي هو ايه؟ ماشي. كده لا. تمام. دي كلها تكنيكس المفروض ان احنا هنتكلم فيها بتفصيل التفصيل. مش المفروض طبعا زي ما عبد الله قال، مش المفروض ابدا اني ادي short answers. extend your answer as much as possible. وليها تكنيك. الناس ما تعرفش how to extend their answers. It would be really difficult for you if you don't get the tips and the tricks of how to extend your answer. خلاص؟ يبقى خلصنا. بعد ما بنخلص تاسك 1 بنروح، انا دلوقتي بديلكم الاوتلاين، يعني ده زي مثلا orientation للسبيكينج تيست. حلو. بنروح بعد كده على تاسك 2 which is the most challenging task يا عبد الله. قول لي ليه؟ ليه؟ لانه تاسك 2 الحقيقه انه بيدونا الاكزامينر بيديني حاجه اسمها كيو كارد كده، ورقه كده، اوكي، ما بتبقاش ملونه زي كده، فيعني هي ورقه مكتوب فيها كويستشن. خلاص؟ الورقة دي المفروض إنه باخد ورقة تانية زيها and the examiner asks me to prepare my answer for a minute. Alright? So you'll be given a minute to prepare your answer. And then after this minute, you'll be allowed to speak for 2 continuous minutes. طب ما ينفعش أنا برنس في نفسي كده اللي هو إيه؟ أول ما أشوف البتاع أنا عارفها أروح خلاص أروح مجاوب؟ ايش يا معلم، انا مش محتاج الدقيقه في حاجه. في ناس اوكي كده لو عملت كده اوعدك ما هتقدر تكمل الدقيقتين. لازم تعمل brainstorming diagram and you have to generate your ideas. الناس اللي تابعت معايا الحلقات اللي فاتت هتفهم يعني ايه academic way of speaking and academic way of thinking. انه ما ينفعش اني ابدا جمله
من غير ما اعمل لها extension بال supporting details and examples. اوكي؟ الكلام ده مش بس في الرايتنج، الكلام ده كمان في السبيكينج. بالظبط. هنتكلم عن ال brainstorming diagram وازاي استخدم الدقيقة دي very wisely بحيث ان انا اخرج من الوقت عملت تاسك اتشيفمنت، غطيت البولت بوينتس اللي كنت بتسأل فيهم، وكمان يعني I did my best to cover these 2 minutes. اوكي؟ حلو. الاول عبد الله الصوت بعيد ولا مظبوط؟ صوت كويس جدا، بس هتعرفي تنزلي بس الكاميرا شويه عشان بس احنا شايفينك كده. يلا that's bad. لو انا حاسس انت ايه مش شغاله الكاميرا. ايه تمام كده؟ كله زي كده، جميل جدا جدا يعني، والصوت كويس. تمام. الاول كده الصوت وفي مشكله الصوت، واللي سامع يقول سامعكم ويعمل شير. يلا اتفضلي، ولو في اي سؤال اوكي وانتراكت معانا. اوكي يلا هكمل. ده كان السبيكينج بارت 2. والسبيكينج بارت 2 التوبكس are a little bit يعني برضو common، يعني مثلا زي technology، زي education، زي انه مثلا waiting and appreciating time and many other things، يعني many other topics that we can talk about. الفكرة اللي بتفرق part 2 عن part 3 انك بعد ما بتخلص part 2 which is the 2 minutes طبعا بيتعمل لك فيها recording to your answer، والrecording ده معناه انه yes everybody يعني the examiner has heard you and she has listened to your answer، بس الrecording ده بعد كده بيتبعت على Cambridge Web. they get your answer evaluated. It's not only the interviewer or the examiner who is evaluating you. Other people do that too. خلاص؟ طيب نروح على task 3 أو يعني part 3. task 1 2 3 في السبيكينج. 1 عامل النهارده يا وحش، الدنيا ماشيه ازاي يا شبح، الكلام ده كله. 2 بيديك حاجات معينه. Your name, whether you're a student or you work. Number 3 could be like well today is very hot. How's the weather like in your country, for example. يعني زي warming up activities كده يا عبد الله. عارف breaking the ice activities هو ده بالظبط اللي بيحصل. خلاص؟ طيب نروح على task 3. task 3 بيبقى عبارة عن extension to task 2. extension يعني ازاي؟ يعني امتداد للسيم topic اللي اخذناه في task 2 بس بيروح على task تعمق. اللي بيفرق فيه عبد الله عارف ايه؟ هو the way of thinking. محتاجينك في task 3 to think like a philosopher. يعني التفكير فيه لازم يكون اعمق شوي. يعني ازاي؟ يعني مثلا لو احنا كنا اتكلمنا في part 2 عن التكنولوجي، اوكي؟ وبيقول لك مثلا to what extent do you believe technology is important at your work؟ هو بيسألك عن technology at your work. بس هيجي في task 3 يقول لك do you think that technology would أو خليني أقول to what extent do you believe that technology will be an essence or a vital factor in the future. هو هنا نتكلم عن ايه؟ مش specific topic، هو بيتكلم عن technology in the future. فالموضوع ده محتاج منك شوية ان يكون عندك بعد نظر، صح؟ انك تقدر تعمل evaluation للموقف، وانك to give your own opinion. ده بنسميه critical thinking. يبقى في part 3 the way of thinking is a little bit different than thinking in part 2, which is a philosophical way of thinking, a critical thinking. بنحتاج فيها نعمل evaluation، بنحتاج فيها نعمل like giving your own point of view and a higher level of thinking. خلاص؟ يعني احنا غالبا بنتكلم in general topics. طيب كده بنكون خلصنا الاوتلاين بتاع part 1 part 2 part 3. اوكي part هند معانا ولا ايه؟ هند كويسه؟ مع اللي معانا يقول معانا عشان هند تيجي دلوقتي حالا. احمد اسامه كريم. Hello, something wrong happened? No, I don't think so. Okay. Maybe someone called you ولا مفيش حاجه؟ Pardon me?
No, this was not a phone call. No, it wasn't a phone call. It was just like a drop in my internet connection. Okay. كنا بنقول No, دي عمالنا خلصنا خلاص الاوت لاين بتاع السبيكينج بارت 1 2 3. تمام ممتاز. طيب دلوقتي ننقل على الباند ديسكريبتورز. ويعني ايه باند ديسكريبتورز؟ برضو الناس اللي تابعت معايا الحلقه رقم I think 3 كنا بنتكلم فيها عن ال 5 لا 3 باند ديسكريبتورز. اوكي. The right band descriptors. النهارده نتكلم عن ال speaking band descriptors لانه من حقي وحقك ان احنا نعرف how do they evaluate my speaking in presentation. مش كده؟ لازم اعرف هما بيحاسبوني على ايه؟ بيحاسبوني. انا حطيت اللابتوب قدامي الحقيقه عشان اكلمكم في these 4 main points on which you get your evaluation. Okay? Number 1 هو ال fluency and coherence. Fluency and coherence. Whether your ideas are fluent or not. والfluency دي مشكلة كبيرة عند ناس كتير. المشكلة دي أساسها أولاً ال self confidence. ثانياً you have to have so much vocabulary, wrong, very strong range of vocabulary. Okay. Also very good grammar structure. Okay. دلها وممكن كمان شويه ايديومز كتحبيش كده للموضوع. يعني قلتي في عوامل مهمه بس في عامل مهم جدا جدا جدا. ممكن تكون لغتي كويسه فوكاب وجرامر وايديومز كل الحاجات دي كلها بس انا بتكسف. ايوه ده اللي فيها قابل امتحان كتير. اتكلم مع حد، اعمل شادوج مع حد، سجل نفسك في الفيديو قدام المرايه في الحمام وات ايفر بتكلم فيه. اتكلم كتير عشان اللي تتكلم كتير ده كله هتطلع قدامك تتكلم حبه صغيرين. فاتكلم حبه صغيرين كويسين بمعنى اتكلم. عايزه اسالك سؤال يا عبد الله. لما تفتكر كده واحنا عندنا مثلا شهر وشهرين وثلاثه واربعه ولغايه ما يبقى عندنا سنه وسنه وشهرين يبدا الطفل بعديها بيتكلم. لو انت عندك اخ او اخت صغيره او ايوه هتفتكر او لو في بينكم فرق كبير في السن فهتفتكر ان الطفل ده بيقعد شويه كده يقدر يعني just to grasp and to like digest all the words and all the sentences they listen to or they hear, and then later on all of a sudden you find out انهم they start speaking. صح؟ ده بيحصل منين؟ بيحصل من الانتيك. You just keep on taking and then you just spit it out. هو ده اللي بيحصل بالظبط لو انت فعلا عايز تطور السبيكينج سكيلز بتاعتك. انك you have to take it first, learn it first. طب وده بيحصل ازاي؟ اول حاجه you have to speak, keep on speaking زي ما عبد الله قال دلوقتي. بس مش ده الاهم الحقيقه. الاهم اكتر انك تعمل بطريقه الناتشرال اللي ربنا خلقنا عليها، الفطره اللي ربنا خلقنا عليها، ان احنا نسمع الاول ولما هتسمع كتير هتقدر تنطق صح. اوكي؟ يبقى نصيحتي رقم 1 في السبيكينج ايوه دايجست يعني يهضم ودايجست يعني تو اندرستاند فيري ويل. مش بس يهضم يا احمد. صح؟ هنا يا حبيبي. هنا برضه في دايجشن على فكره. اوكي. ف دي هتبقى اول نصيحه الناس تسمعها مني كويس وتركز فيها قوي. فكانت رقم 1 زي ما قلنا fluency and coherence، واللي بتقول انك you have to speak fluently with only rare repetition or self correction. اوكي؟ نشوف number 2 which is the lexical resource اللي اتكلمنا عنها المره اللي فاتت. يعني ايه هند؟ معلش. احنا قلنا قبل كده lexical means related to the language. لكن lexical يعني الكلام مش اي هري في الجري، مش اي هبل في الجبل، لا كلام مهم. والله ما بهزر، انا قلت الكلام اللي قبل ده تافه، فانا اقول اي حاجه خلاص بيكاز الحاجات دي كلها كويس اديك 4 5. لكن لو قلت له كلام منمق وكلام فيه حبه يعني نوع من البروفيشناليزم واللكسيكال، في نوع برضو ما بيستخدمش على طول بس ادجكتيفز بس، لا في ادفيربس، في كذا، الحاجات دي كلها مهمه جدا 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 زي ما هندي بتقول دلوقتي. طيب بالحديث عن الادجكتيفز والادفيربس وكده، الحقيقه انه برضو يعني عندي شويه ملاحظات. فكرني يا عبد الله الله يكرمك وانا بقول التيبس اند ستراتيجيز فور ذا سبيكينج اكزام ان انا اقولها بليز. It is very important. تيبس
يعني include one of the tips that I should include إني أزود فكرة إن إحنا we have to use the adjectives and the adverbs. يا جماعة ال vocabulary that you're using إحنا دايما بنقول مع ال students ومع ال candidates اللي بيقدموا على امتحان ال IELTS, please do your best to avoid the simple vocabulary words. Avoid them. يعني try to find alternatives to them. ما ينفعش نقول big و small و short و fat. حاول انك تستخدم more advanced range of vocabulary. Okay? The higher or the more advanced vocabulary you're using, the higher score you will get. يبقى تاني lexical resource, which means انك you're using vocabulary with full flexibility and precision in all the topics. يعني حاجه معلش بسرعه، انا هعمل مراجعه كل ما شويه. اول حاجه هي توتال كوهيرنس والفلوينسي، ثاني حاجه هي اللكسيكال ريسورسز. شباب اللي بيتفرج معانا قابل يعني لايك شير اي حاجه، عرفنا هو معانا ان شاء الله ويبدا يتابع معانا ويكتب معانا الحاجات دي. لو في اسئله قولوها. ثالث حاجه بقى، لا خليني بس هكمل في بارت نمبر 2 اللكسيكال ريسورس. في حاجه ثانيه بنتحاسب عليها اللي هي الايديوماتيك لانجويج. بس الايديومز يس ده عشان كده بقول واحنا بنعمل البراكتس بتاع السبيكينج حاول انك تتعلم كام ايديوم كده ينفعوك في كام موقف كويسين. وانا ليه هم بيهتموا بالايديومز شويه؟ لانه الايديومز makes your language more like a native speaker. يعني like more natural, very good. It becomes more natural. فبيكون احسن على الاكزامينر انك to give this impression while you're speaking. تمام؟ Number 3 which is طبعا الجرامر. اوكي؟ grammar range and accuracy. انا دلوقتي سؤال المشاهدين، سؤال الحلقه النهارده، فاكرين المره اللي فاتت وانا بتكلم في الرايتنج قلت انه الجرامر بتاعي لازم يكون عامل ازاي؟ ما تجاوبش يا عبد الله، انا عايزاهم هم اللي يجاوبوا في الكومنتس دلوقتي. لو قعدت ساعه انا لو قعدت ساعه من غير ما الناس تجاوب افضل قاعده ساكته لغايه ما اخد الانسر اللي انا عايزاه. how would you يعني put or make variety of sentences? How variety of sentences? What do I mean when I say variety of sentences? مستنية الانسر. Variety of sentences mean, what does it mean? Variety of sentences. Yeah, Abdullah, the interaction today is so poor. It is so poor. I don't know why. لا والله we have 80 something يعني فوق يعني. أيوة. أم جودي. Okay, complex. Only complex Judy. We still have so many other. Simple. Bravo يا عمرو سمير. Excellent. Simple, complex and في كمان واحدة which is the غير الكومبلكس يا عمرو which is the اسكت انت يا عبد الله. مختلفة. انا فاهمة انها مختلفة، ما هي لازم تكون مختلفة. خلص عبد الله بيغششنا وبيقول انه we have to include these sentences and make them a little bit and make them longer, okay, and make them more complex sentences in order to to make your language more professional خلاص and more natural definitely. طيب يبقى لازم variety of sentences, simple, compound and complex sentences. وطبعا زي ما قلنا انه produces consistently accurate structure apart from the slips. ايوه طبيعي ان احنا نعمل شويه mistakes عادي. we all make mistakes. بس الحقيقه عشان تعمل range كويس الباند سكور بتاعك يكون كويس، يعني اللي هيكون مسموح لك once you're aiming for band score 7, 8 or 9 انك تعمل very natural slips، لكن مش يعني not very much or not very frequent spelling or grammar mistakes or grammar structure mistakes. اوكي طيب اخر حاجه يا عبد الله احنا قلنا 3 هم كانوا ايه؟ 3 1 fluency and coherence. cohesion coherence yes coherence. lexical variety or lexical sentences. lexical resource. lexical resources. ثالث حاجه هي الجرامر. very good. grammar structure and grammar
accuracy. And finally, number 4 is the pronunciation. pronunciation. دينا كانت في الصين وامتحنت الايلتس. Hello there. Hi. How are you? I'm fine. دينا كانت في الصين وامتحنت الايلتس. You've done your IELTS exam? جبت 7.5 عشان الرايتنج. جبت 7.5 شهراتي واو. فاشله. لما بتتفرج على فيديوهاتك يا هند، جبت في السبيكنج لو 8. بتتفرج على الفيديوهات بتاعتي وانا وانتي ما كانتش جايبه 7.5 Are you فاشله. following our videos? ما كنتش كملت ونعمل بره اللايف، بره اللايف. معلش. Bye. Nice to meet you. سبيكينج. واتفرج يلا على موبايلك، يلا لايف بسرعه، يلا روح تستخفي، يلا معلش يلا. Bye. اعوذ بالله. بعد هند انا Number 4 يا عبد الله is no problem. جايبه 8 في السبيكنج. انا جبت 8 في السبيكينج الاخر. طيب يعني احنا والله مش Good job. pronunciation يعني. So, what was it? So number 4 is the pronunciation. And pronunciation ناس كتير الحقيقة بيفتكروا انه by pronunciation يبقى انا لازم يكون عندي الاكسنت كويسة جدا. ثواني، لا ثواني مسألة مهمة هند. معلش يا هند، هو انا لو ما بتكلمش بريتش اكسنت هجيب سكور عالي في الايلتس؟ سؤال رخم، جاوب عليه انت. وناس كتير الحقيقة جدا تقعد تسأل طب أنا أتكلم بريتش ولا أتكلم أمريكان أكسنت؟ What is better؟ لأنه البريتش كونسل اللي بعمل فيه الامتحان هم بريتش، فأكيد عاوزيني يعني أتكلم بريتش زيهم، وإلا هجيب باند سكور قليل وكده. يا جماعة في فرق بين البرونسيشن وبين الأكسنت. الأكسنت doesn't matter في الإكزام. IELTS exam doesn't matter what your accent is, whether it's British, American, Swedish, Australian, Egyptian, doesn't matter as long as your language is clear and understandable. As long as your interviewer can understand you and your language is clear enough to be understood, they don't find any difficulty in understanding you, then you're doing great. So don't worry about which accent you should master. Please don't worry about the accents. بس معلش خليني كمان أقول إنه في نقطة يا عبد الله مهمة قوي. pronunciation includes the sound وال th sound وال p sound. فمعلش يعني أنا I find it really difficult when I see that like a surgeon for example. المصريين والعرب البي والبي والتي اتش ضايعين. بي بي تي بي تي اتش ضايعين اكتر حاجه. ولو جينا نعمل عليهم ستريس في الامتحان ممكن نقول ايه I'm able to، فبيخش في اي حاجه بي عشان بس يثبت ان هو كويس. لا، make it natural. It comes by practicing. فيقول لك انا عندي بروبلم في البيبر اللي كنت بعملها yesterday which is معلش this makes a big difference in your pronunciation. ونخلي بالنا انه معلش يعني these mistakes could be فعلا fatal mistakes for some reason. Do you know what؟ يعني مثلا انت زي حابب تقول think for example. شوف انا بقولها ازاي. think. Some people may pronounce it as sink. طب ما هو يا جماعه في فرق. انا لو قلت sink هدي another different meaning. sink يعني يغوص. to drown, which is totally different. It's a totally different meaning. فنخلي بالنا من الsimple mistakes. عارفين يا جماعه انا هتطرق لنقطه صغيره قوي. عارفين احسن حاجه فعلا ممكن جدا تحسن البرونسيشن بتاعنا والذ ساوند والب ساوند ايه؟ مش هتصدقوا بالذات الذ ساوند. يعني my students when they come complaining that they cannot or they are not used to pronounce the letter the بقول له عليك بصورة الماعون. فاكرينها؟ أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على الطعام فهم المصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يرون وينامون. اقرأ السورة دي، اسمعها كتير وقبل ما تنام كررها 4-5 مرات كده بس بالقراءة الصحيحة. هتظبط معاك جدا حرف الذال وتتعود ان الذ ساوند والث ساوند لازم تطلع. خلاص؟ ففي تكنيكس كده معينه بسيطه لو حبينا نعملها. عيب لما اكون مثلا سيرجن عارفه يعني ايه جراح بيروح مؤتمرات دوليه وكل يوم في بلد ويقف يتكلم ويقول this is for many reasons او the problem is very big. تحس انه نقصت شويه من ال يعني من تقدير اللي قدامك للكيان العام. صح؟ بالظبط. مهما كان الكونتنت اللي بتقوله قوي، حاجات بسيطه قوي
قوي هتفرق معاك في الاكيورسي وفي البرونسيشن. حاول try as much as possible to master them. يبقى تاني البرونسيشن بنقول تاني to use a variety of pronunciation features with precision. كمان sustains flexible use of features throughout. Also effortless to understand. يعني the examiner won't find a big effort to understand your ideas. خلاص؟ على فكره one of the things برضه في السبيكينج يعني وانت بتتكلم it's not about the language itself على فكره اكتر ما هي برضه it's body language. يعني when you speak try to explain things easier يعني ما تبقاش مأفور بس يعني try to use this facial expression hands smile you're having. اقول لك على حاجه ثانيه يا عبد الله مهمه جدا. تعرف انه ال being monotonous يعني تقول لي ازاي good morning my name is Hend الخيال I am an English instructor or I'm an English teacher and an IELTS instructor. I've been working in this position for around. شوف انا بعمل ايه؟ مفيش يعني انا دلوقتي ماشيه كده على مونوتون واحد. مونوتون يعني one tone ولا في ups and downs ولا في variety of مفيش بيسموها ايه؟ مفيش التعدد في طبقات الصوت. Being monotonous affects your score. لانه في ناس كتيره للاسف برضو يا عبد الله من ضمن الناس اللي بتبقى محتاجه تعمل تريننج على السبيكينج ممكن يبقى بيفكر وهو بيفكر عاوز يركز قوي في تفكير في الافكار اللي في دماغه فبينسى تماما قصه انه يغير في صوته وانه to express in a lively manner which is totally wrong. You have to express in a lively manner. You have to interact with the interviewer. No matter how friendly, by the way, no matter how friendly the interviewer is, try as much as possible to be friendly with him. مش بقول انك to be too friendly ولا انك يعني to the extent انك to give slang language او انه to the extent to break the barrier between yourself and the examiner. لا. أنا بقول try as much as possible to be vital and positive. يعني حس ال positive vibes كده وأنت بتتكلم. خلاص؟ طيب هبدأ دلوقتي أتكلم بالتبس. بقالنا كتير يا عبد الله؟ احنا حاليا دخلنا حاجات 32 دقيقة. كم؟ 32 دقيقة ساعتك. طيب هتكلم في التبس والحقيقة التبس مهمة قوي قوي إن أنا أتكلم فيها النهاردة عشان نعرف how to master السبيكينج اكزام. اول حاجه هتكلم فيها الانترودكتوري فريزز. introductory phrases يعني قبل ما introductory yes اول ما تسمع السؤال كده حاسس انه بالعكس يعني انا مرتاح جدا للسؤال وان انت يعني مستعد انك تجاوب على السؤال فممكن تقول well definitely as a matter of fact وتبدا تدي الاجابه أو ممكن تقول oh that's a very interesting question that's an easy question عايزين حد يكتب كلام وراها حد يكتب كلام وراها yeah please I need someone to write these introductory phrases خلاص that's an interesting question that's a quite simple question that's awesome oh that's a difficult question I need to think about it okay أو إنك ممكن تقول well I totally agree with you or I partially agree with you if you don't agree very much or I completely agree with you okay or from my own point of view from my own perspective in my point of view from my own experience إذا هي بتسألك عن حاجة محتاجة experience or honestly speaking لو هي بتحتاج عن حاجة بتتكلم عن topic محتاج honesty okay so honestly speaking or well this question takes me back 20 years ago if she's asking about a question مثلا in your childhood okay هي انا اتسالت لو بالنسبه للسؤال قالت لو انت حابب to repeat the same memory again قلت لها wow that was like 4 years ago and it takes me back oh my gosh I was visiting this and this and this كنت في واشنطن ساعتها كنت I want to relive Washington DC experience again because دخلت لها بقى حته ايموشنال الحاجات دي كلها على طول يا باشا. Very good. Oh, that's an interesting question. That's a quite interesting question. وتبدا بعد كده تدي اجابتك. انا لازمه الانترودكتوري فريز حاجتين الحقيقه، اول حاجه ان انا بكتب وقت
اوكي ما تنساش ان انت في الكيو كارد، انا تحديدا التبس اللي هقولها دي بتبقى غالبا بتتطبق اكتر في الكيو كارد. فنمبر 1 احنا بنكسب وقت، ثانيا بتدي more naturalism to your presentation، تدي يعني شويه تلقائيه في اجابتك، تحس انها مش اجابه محفوظه وتحس انها اجابه طالعه من اوكي. دي اول تip. ثاني تip يا عبد الله هي التنس. Watch the tense of the question. يعني إذا if she's giving you a question like for example what was your favorite subject when you were a child? So this question الحقيقة إنه لو ركزت شوية في التنس بتاع ال question what was your favorite subject when you were a child? What was? This means إنك you have to answer in the past simple tense. مش كده؟ لأنه if you answer in the past simple, in the present simple or the future, then the whole answer will be wrong. Grammar structure بتاعك will be totally wrong. So, or if she's asking you about your future plans, for example, where can you see yourself after 5 years? The question المعهود في الانترفيو. فلازم you have to answer in the simple future tense, right? اللي عايزة أقوله إنه you have to keep an eye on the tense of the question. Keep an eye on the tense of the question is a very important tip too. Number 3 واللي هقوله تاني وبأكد عليه 100 times. Variety of sentences. Not only simple sentences, complex and compound sentences as well. Use coordinate conjunctions, subordinate conjunctions, relative conjunctions like who, where, who, whose, that, which, okay? كمان محتاجين نستخدم ال coordinate conjunctions like the fanboys, for and, nor, but, or, yet, and so. Subordinating conjunctions like so, as if, as though, although, and so many others before, after, when, while. These are subordinate conjunctions. لو خايف تنساهم اعمل ايه؟ خلي بداية second sentence والthird sentence يعني خليك بقى committed كده خلي بداية السكند والثيرد sentence subordinate conjunction، لأنك ببساطة صعب إنك أو ما ينفعش إنك تبدأ إجابتك بالفان بويز. This is wrong in English. ابدأ ب after، ابدأ ب before، ابدأ ب although. أوكي؟ جودي إحنا تعبينك الحقيقة النهاردة معانا. Thank you very much for you being very punctual and ما شاء الله for your following up. Thanks a lot. ثالث حاجة which is the WH questions. دي بقى معضله. ليه؟ لانه ناس كتير يا عبد الله تقول لك ايه؟ يعني انا عندي الفوكابلري وعندي الجرامر ستراكشر، بس التوبيك اللي هي بتسالني فيه ده انا ما عنديش ايديز. يعني للاسف I have a انا خايف اتكلم عن حاجه ما كنتش عارفها او ما كنتش قارئ عنها او ما كنتش مثلا ملم بيها والحاجات دي كلها. بيجي سؤال برضه. والحقيقه انه يعني ناس كتيره قوي اللي بتقابل المشكله دي، لانه ساعات to be very honestly التوبكس بتاعت الايلتس ساعات بتبقى رخمه جدا جدا، وانه فعلا بتحس انك اتفاجئت بالموضوع وما انتش you cannot cope with it because you don't have so many ideas in your mind. في الحاله دي ببساطه ممكن نستخدم ال WH questions. WH questions يعني ايه؟ يعني حاول كده تحط questions في دماغك وتجاوب عليها وانت بتعمل الاورال presentation. يعني اذا بتكلمك and how important what was the last book you've read? Okay? What was the last book you've read? By the way, ممكن ما كنتش بقرأ خالص. القراءة دي مش من اهتماماتي، وأنا I really hate and abhor reading. فممكن أعمل إيه؟ ببساطة you can easily make it up. Make it up يعني تألف. To make it up. Okay? ليه؟ لأنه افتكر إنه ناس كتيرة تقعد تسأل تقول لك طب وأنا لو يعني قعدت ألف إجابة كده هي هتقول لي أنت بتجاوب إجابات مش منطقية أو إجابات غلط؟ أكيد لا. اتكلم بس هي she's judging أو is judging your language not the content. مش هقول لك أنا والله صح ولا لأ؟ افتكر برافو، افتكر انه التاسك اصلا الامتحان ده بتاخده عشان ايه؟ هي she wants to measure how your language is. So if your language is poor then يعني or it is rich, then at that time she never cares about
whether the content is honestly given or not. يعني she's not evaluating how honest you are. She's evaluating your language. Okay? يعني it's not a matter of credibility. اتكلم اخي رحت القمر امتى؟ رحت المريخ والله مش عارف كام سنه، قضيت المصيف بتاعك في المشتري في زحل، رحت صيفت في الشمس، وات ايفر. اتكلم، مالكش دعوه باي حاجه ثانيه. ما بقولكش اكذب طبعا ولا احور ولا افتكس حاجه جديده، بس بقول لك اتكلم وعبر، ما تخليش حاجه توقفك. ومش هتتحسب لك كذبه. يعني اذا هي بتسالك مثلا what was your last journey you went to، انت ممكن تتكلم عن رحله انك you want if you've read about the Maldives for example, so you can talk about my last trip was in Maldives because you already have ideas in your mind. ممكن تتكلم عن ال natural scenes that you enjoyed, people where and the places, the natural scenes, the landscape that you saw there, whatever ideas, the historical background of the Maldives and so on. نعمل WH questions، يعني حط في دماغك تحط مثلا where did you go, with whom did you go, who was with you, when did you go there, okay? To what extent did you enjoy it? انا في حد اداني نصيحه قبل كده يا هند، وقال لي لو حد قال لك وسالك سؤال اسمك ايه، قول له اسمي كذا اللي دي يعني كذا عشان خالتي سمتني كذا وعشان مش عارف كذا عشان بحب اسمي كذا. على فكره برونتك It comes to the والحد طلب المعلومه الواحده معلومات كتير جدا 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 جدا. زي ما انت قلت كده دلوقتي حاليا يقول لك مثلا انت عايشه فين؟ والله انا عايش مثلا في شبرا اللي هي تقع مثلا شمال القاهره، اللي هي مثلا جنبها مطريه، اللي هي مثلا تشتهر مثلا بوجود مش عارف ايه، فيها ناس كتير جدا، بس كلمه شبرا بس. yes. ما هو دي فكرة المين idea وال supporting details and examples. بالظبط. Main idea, well, I live in fifth settlement, which is in whatever. Fifth settlement is in where? In the city, which is a city town, or which is a very well-known city that it's a luxurious place where there are a lot of shopping malls and a lot of universities. Okay, keep on talking until the examiner stops here. تمام؟ بس المهم نمشي على نفس السياق general supporting examples. يبقى تاني if I have shortage of ideas, then your possible technique or the most beneficial technique at that time is to use your WH questions to generate ideas. خلاص? This is very important. Another thing which is the digression ده تكنيك أنا بحبه جدا، وده معناه إنك بالعربي يعني كده نفسح الزبون. يعني إزاي نفسح الزبون يا عبد الله؟ يعني هي مثلا لو بتكلمني عن أنا فاكرة آخر إكزام خدته، أنا الحقيقة باخد التست ده كتير. آخر تست أخدته كانت بتسألني عن to what extent do you believe technology is important in your life؟ أنا لا بحب أتكلم في التكنولوجي كتير. والله نفسح الزبون فعلا. ليه؟ لأنه التوبيك ده بحس إنه يعني من التوبكس المتكررة جدا جدا، سواء على في الرايتنج أو في السبيكينج، بيجي بأشكال مختلفة. المهم أنا I talked about using technology in my career and it helps me a lot، سواء في PowerPoint presentations اللي بعملها أو في displaying the information or to my Zoom or to my online programs on which I give my courses. يعني واتكلمت how important is technology in our lives. بس later on اتكلمت عن حاجة تانية، دي digression point. Okay? قلت لها إنه once I still remember the year on which I had no internet. And I struggled in order to make my information or in order to make whatever knowledge I have in mind reach other people throughout like the normal and the very ordinary means of communication, far away from technology. وقعدت أكلمها عن how important it is in education in specific. Education in specific is not my main topic. هي دي اللي أقصدها بالdigression.
اللي هي المين توبيك بتاع التكنولوجي، وبرغم ذلك توبيك ورحت اتكلمت في الإديوكيشن. ليه؟ أولاً أفتكر إنه الامتحان ده عبارة عن إيه؟ showing your muscles. it's a show off. you have to show off. فشوف التوبيك اللي أنت شاطر فيه واتكلم فيه، اعمل فيه نقطة الدايجريشن بتاعك، بس خلي بالك الدايجريشن دي أجلها خالص لبعد ما تخلص البوليت بوينتس اللي هتتسأل فيها. يعني انت عندك 4 or 5 بوليت بوينتس، هعمل عليهم كده في الكيو كارد اللي موجود عندي، هعمل سيركل على the most important clue words اللي I have to cover، وبعدين هسيب النقطة دي بحيث لو الوقت ما كفاش هتكلم في الدايجريشن بوينت. اوكي؟ كده احنا which point is this؟ sorry? which point is this؟ النقطة. what do you mean? The digression point. دلوقتي I mean the digression point. نقطة الدايجريشن يعني إني أبعد بالموضوع الأساسي وآخد موضوع فرعي أتكلم فيه بحيث إن أنا أقضي وقت أكتر وأستعرض فيه قدرتي اللغوية أكتر. حلو. تمام؟ أوكي. كمان حاجة تانية مهمة قوي، والحقيقة إنه التيب اللي أنا هقولها دي it is a $1 million tip. خلاص؟ نسمعها ونركز فيها قوي. أهو ربع. أنت لو دكتور أو مدرس أو مهندس أو يعني الكاتيجوري، أي كاتيجوري belong to، عندك فرصة ذهبية إنك تخلي السبيكينج presentation بتاعك totally different than any and everybody's presentation. إزاي؟ إنه to use your own terminology, to use your own career language. أوكي؟ لأنه الانترفيور بتبقى قاعدة كده قدامها مثلا 10 candidates بيخشوا لها، وال10 candidates تقريبا بيتسألوا نفس السؤال. يعني I give them the same questions over and over again and I keep listening to the same answers over and over again till I feel really bored. 6 is my تقريبا، يعني لو البرزنتيشن إلى حد ما مرضية. طيب إيه اللي يخلي إجابتك مميزة جدا عن إجابة أي حد تاني؟ هو إنك to use your own vocabulary words that you've practiced in your university education or in your career. إذا أنت دكتور هتلاقي كلام كتير جدا ممكن يبقى يخلي إجابتك متميزة عن حتى لو في أي topic. التكنولوجي هتلاقي نفسك بتتكلم عن الميديكال تولز مثلا، او عن السيرجريز اللي بتعملها، وانه how technology is important nowadays, how does it facilitate doing these kinds of operations. او you can talk about مثلا diseases, like nowadays diseases or this generation's diseases that came up and made it really different from the past diseases. Okay? أو ممكن تتكلم عن blood pressure وعن blood circulation وعن heart diseases and so many other things. Speak your own language. So if you're a teacher, speak in an education, give educational terms. If you're an engineer, give engineer what can we say? Engineerical? لا ما ينفعش. يعني give some terms that are related to the engineering profession. And so on for many other professions. استخدم مصطلحات البروفيشن بتاعك اللي انت شغال فيها. This what will make your presentation totally different than any other presentation. حاول بقدر الامكان انك يعني تستخدمها وتحشرها في الاسئله اللي بتجيلك. ممكن ما يبقاش عندك direct chance to use them. حاول انت بذكائك تستخدمهم in a better way. Okay? آخر حاجة يا عبد الله range of vocabulary. دي بقى المهم فعلا. هو احنا الحقيقة عدد المشاهدين انخفض، وانا ده مش إشارة غير تفتكروا ايه؟ يعني ليه؟ يلا نعمل شير. ايه رأيك؟ نعمل شير. نعمل ايه؟ نعمل شير. Can you see the viewers now? We have only 62 viewers. Guys, Basan, Abdullah, so everybody please share this video. And you'll get love from us. Come on, hurry up. Yeah. How do you do it? That's so difficult for me to do. It's so easy now. So the last thing, yes, here it is. So the last thing is vocabulary. الفوكابلري طبعا يا عبد الله لازم نستخدم زي ما قلت الأول you have to use high range of vocabulary
ولازم في على فكرة لو دخلت على النت سهل جدا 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 انك تكتب كده vocabulary for IELTS or high range of vocabulary words or alternatives for simple vocabulary words. وده هيخلي عندك ممكن جدا تحصل على لستة طويلة عريضة من ال vocabulary words اللي هيأهلك ويسهل عليك قوي انك to find alternatives for the very simple vocabulary words. خلاص؟ وفي الآخر هقول ال idioms are really important. Okay? في speaking test you can use idioms ممكن هيسهلوا عليك حاجات كتيرة. هيخلوا تاني زي ما قلت انه your language will be more natural or will sound like more natural, more like a native speaker. فعندنا شوية idioms ممكن نستخدمها زي أنا برضو فتحت هنا لما أقول مثلا well this is a hot potato. hot potato معناها إنه this is a controversial issue. دي قضية مهمة الناس كلها بتتكلم عنها يعني. It's the hot potato nowadays. Alright? Or we can talk about give me a penny for your thoughts يا عبد الله. Give me a penny for your thoughts معناها يعني قول لي كده دماغك شغالة في إيه. Give me a penny for your or you're adding ممكن جدا adding insult to injury. يا عبد الله you don't do this. You're adding insult to injury. This will be bad. عمال تعك الدنيا عكتها مرة بتعكها أكتر كمان. You're getting it worse and worse. Okay? ممكن جدا نقول someone kicked the bucket yesterday. Well, when I say my old neighbor Habiba's watching, Shabaz's watching. Please share, guys. We love you. So when I say, for example, Habiba, Sami, Shayma too. So when I say somebody or my old neighbor has kicked the bucket yesterday, this means that she passed away yesterday. Okay? Yeah. When you're saying that, well, Abdullah, the ball is in your court. What does it mean? بنقولها بالعربي سهلة جدا. ها الناس تتخمن كده. The ball is in your court. ها؟ الكرة فين؟ صح. الكرة في ملعبك. صح. The ball is in your court يعني الكرة في ملعبك. اتفضل give me whatever you want to say. Okay? The issue is yours nowadays, right now. So بكده أكون خلصت ال most important tips and tricks for the speaking exam. الناس حاولوا تكتبوا الكلام اللي أنا قلته تنسقوه كده in a copybook. بجد هكون يعني I would be really grateful for whoever can put these points in a worksheet or in a Word file and then attach it to this video. يبقى جزاه الله خيرا ومay Allah إن شاء الله سبحانه وتعالى may Allah accept all your good deeds. Thanks a lot for today's patience. وأنا عارفة إنه it took so much time to finish the speaking test today. بس الحقيقة كان مهم ولأنه ناس كتير قوي بتخاف منه فأنا حبيت إني أتكلم في كل to cover all the points. I really wish from the bottom of my heart إنك to start practicing whatever you've learned today based on the tips that I gave you. إن شاء الله if you follow these tips and tricks إن شاء الله بمشيئة الرحمن I can guarantee 7+ بمشيئة الرحمن. خلاص. Thank you very much for your patience. ريكاب سريع. النهارده هند كانت بتتكلم ده فيديو بعد الفيديو رقم 7 كان في 6 فيديوز قبل كده بيتكلموا عن الرايتنج والاورينتيشن. النهارده اول مره نتكلم عن السبيكنج والنهارده بصراحه ابدعت في السبيكنج بارت. الموضوع مش انت برنس في نفسك بتتكلم انجليزي تخش على طول تتكلم. الموضوع مش موضوع اي حاجه واي كلام بتقوله. الموضوع بيعتمد على حاجات كتير جدا. اول حاجه مثلا الليكسيكال مثلا ريسورسز والفرايتي بتاعتك. هتتكلم تقول ايه بالظبط. ما تحاولش تقول نفس الكلام متكرر. قول كلام منمق. قول كلام مش هقول لك مجعلص شويه بس قول كلام. يا ريت تقول كلام كمان يعني مثلا تيتشر فقول مثلا قول فليبت كلاس روم واكتيف ليرنينج. قول مثلا اكوزيشن. قول مصطلحاتك. البرونسيشن مهم جدا مش الاكسنت. بمعنى اتكلم كلام مفهوم. مش لازم يكون بريتش اكسنت عشان تاخد درجات عاليه. اتكلم كلام الجرامر يكون كويس. زي ما قالت هند قبل كده في الحلقه اللي فاتت use variety of sentences. في simple في complex في compound. مش كل حاجه ماضي مستمر او اسف يا ربي مضارع مثلا بسيط وخلاص. لازم تكون في يعني نوع من الفرايتيز في الحاجات دي كلها. حضر وخصوصا في تاسك 2 لما يجي يقول لك مثلا دلوقتي قدامك دقيقه وتجاوب على الاسئله دي. ما تعملش فيها سبع البرومبا وتروح داخل على طول وتقول انا هجاوب دلوقتي حالا. لا take your time to rethink brainstorm main idea supporting ideas زي ما هند علمتنا قبل كده في قلب الرايتنج حتى كمان في قلب السبيكنج. حور على الزبون. فسح الزبون. بمعنى
قال لك اسمك ايه؟ اسمي عبد الله. والله ما بهزر. خالتي قالت لي ابويا كان يسميني عبد الرحمن، خالتي قالت لي اسميني عبد الله، وانا مولود مش عارف 1990 مش عارف فين، وانا مش عارف ساكن فين، وعندي اخوات مش عارف فين. الحاجات دي كلها حاول تطلع من الجمله الواحده او من الكلمه الواحده معلومات كتير جدا تحسسك ان انت بتعرف تتكلم. الفلوency. الموضوع محتاج وقت تطبق فيه مع نفسك. هات مرايه، والله في الحمام بقى، في اوضه النوم، وات ايفر، هات اخواتك صحابك عيالك ايا كان الموضوع معاهم براكتسنج، سجل نفسك عن طريق الموبايل وابدا سجل نفسك وشوف تتكلم ازاي. your body language conveys او يعني conveys a lot. حاول بس ما تتكلمش مونوتونيك وتقول انا اسمي عبد الله عشان انا مش عارف حد كده. use your body language and use your tone of voice very well. دي كان بعض التبس ان انا يعني ايه استقصاد دلوقتي حاليا من هند ما شاء الله النهارده رائعه. انا كل مره بقول لها بعد الفيديو كنت رائعه، بقول لك لايف كنت رائعه النهارده جدا ما شاء الله عليكي. انا عاوز الناس بجد تشير الحاجات دي عشان تستفاد. تاني حاجه انا عاوزهم طبقوا معانا ان شاء الله. هنزل دلوقتي حاليا بوست كده صغير او كومنت في كل الفيديوهات اللي قبل كده، بس عاوز الناس تتفرج عليها وتكتب الكومنتس. هند من الحاجات الكويسه جدا فيها انها يعني بتخش على كل كومنت وترد عليه، كان بالشكر او كان مثلا في سؤال او ايا كان حاجه. لو حد محتاج حاجه ان شاء الله يجاوب او يعني يكتب لنا ان شاء الله ونجاوب باذن تعالى. هند جزاكم الله خيرا اونلاين اهو، مش بس يعني ايه في الانبوكس. Thank you very much. Thanks a ان lot. شاء الله next Friday. إن شاء الله. See you on Friday. إن شاء الله. I'll be waiting for you. جمعة مباركة. النهارده برضه استغل. نعم. ما تنساش قراءة سورة الكهف النهارده إن شاء الله. خلاص. والنهارده نستغلها. النهارده كنا في الاوتنج زي ما انتم شايفين، ناس كتير جدا ايوه كلمنا عن الاوتنج قبل ما تقفل يا عبد الله. في ناس ما شاء الله كتير جدا ورا. Where are you today؟ النهارده احنا في الزمالك. احنا على طول كل جمعه بنكون في الزمالك في حديقه المسله من الساعه 2 للساعه 5. بنعمل زي انجلش داي كده للناس بحيث ان هم يتعلموا انجليزي، فوناتكس، كونفرسيشن، فوكاب، جرامر، ايديومز، بحيث ان هم يتعلموا الحاجات دي بطريقه جميله جدا ان شاء الله. فيعني I invite everybody who's watching us to come ان شاء الله. And thank you so much. I will see you ان شاء الله Friday and I will talk ان شاء الله during the week عشان نظبط موضوع الايلتس. Okay. See you. Bye. Take care everyone. Bye bye.